الحمد لله الذي وفق من أراد به خيرا للتفقه في الدين وهدى بفضله من شاء إلى طريقه المستقيم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، رضي الله تعالى عن أصحابه وأزواجه وآل بيته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. مشاهدي الكرام، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم. مع ارتفاع مستوى الوعي الاجتماعي والثقافي لدى شعوب العالم، أخذت تبرز إلى الضوء بعض العادات في الزواج، والتي يرى البعض أنها تنتمي إلى العصور الماضية ولا تتلائم منظومة حقوق الإنسان في عصرنا الحاضر. ومن هذه العادات زواج القاصرات، حيث تتزوج حوالي 12 مليون فتاة تحت سن 18 كل عام، حسب تقرير أصدرته الأمم المتحدة في مارس 2018. ففي كل يوم تتزوج حوالي 370 ألف فتاة قبل سن بلوغ 18. ويراد بزواج القاصرات تزويج من له الولاية البنت الصغيرة التي لم تصل سن البلوغ. ولزواج القاصرات عدة أسباب، من أهمها ما يلي: أن الأسر الفقيرة تعتبر الإناث عبء اقتصادي، وزواجها ضروري لعدم كفاية دخل رب الأسرة. تحمس بعض الآباء لزواج بناتهن صغارا أملا في الحصول على مكاسب مادية أو اجتماعية. أيضا من أسباب هذا الزواج، بعض الأسر ترى أن الزواج المبكر للفتاة ضمان وصيانة لشرف العائلة، ولكن هذا الزواج يترتب عليه آثار كثيرة. من هذه الآثار أن زواج الصغيرة القاصر هذه يجعلها عرضة للإجهاض وفقدان الحمل، حيث يقول الأطباء أن عدم اكتمال النمو الجسمي للصغيرة وعدم قدرة جسمها على تحمل الجنين وعدم اكتمال نمو حوضها تكون أسبابا رئيسية للإجهاض. أيضا من الأسباب التي تترتب على هذا الزواج عدم توفر الارتياح النفسي بين الزوجة وزوجها، والشعور بالاكتئاب والإحساس الدائم بالغربة في بيت زوجها. أيضا قلة خبرة هذه الفتاة الصغيرة القاصر وعدم إدراكها لواجبات الحياة الزوجية وأعبائها يؤدي إلى مشاكل زوجية دائمة، ولذلك تنتهي الحياة الزوجية غير المستقرة دائما بالطلاق. وهذه الزيجات الفاشلة تؤدي إلى أمراض نفسية عميقة الأثر في الأزواج الصغار. ولبيان حكم الشرع في زواج القاصرات نقول: أولا، اتفق الفقهاء جميعا على أنه يحرم وطء من لا تحتمل الوطء لصغر أو جنون أو مرض أو نحو ذلك لتضررها به. واختلفوا في زواج الصغيرة القاصر على رأيين: رأي يقول بجواز نكاح الصغيرة، وهذا رأي الأحناف والمالكية والشافعية والحنابلة، والرأي الآخر يقول بعدم جواز زواج الصغيرة، لا تزوج الصغيرة حتى تبلغ. وبهذا قال عثمان البتي وأبو بكر الأصم وابن شبرمة. والذي تطمئن إليه النفس القول بعدم تزويج الصغيرة القاصر حتى تبلغ وتختار شريكها في الحياة بنفسها، وذلك لما يلي: قول الله تعالى: وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح. فهذه الآية تدل على عدم جواز نكاح الصغيرة، لأنه لو جاز تزويج الصغيرة قبل البلوغ لم يكن لهذا فائدة. أيضا ما روي عن عبادة بن الصامت أن النبي صلى الله عليه وسلم كان من قضائه أنه قضى ألا ضرر ولا ضرار. فهذا الحديث يدل على عدم جواز نكاح الصغيرة، لأن زواجها يترتب عليه أضرارا كثيرة صحية واجتماعية ونفسية تؤثر على صحة الأم الصغيرة وعلى صحة أطفالها كذلك، كما قد يؤدي إلى التفكك الأسري نتيجة عدم استيعاب الصغيرة لأمور الزواج ومسؤولياته. فزواج الصغيرة لا يحقق الحكمة من التشريع في الزواج، فليس للصغيرة غالبا مصلحة في الزواج، بل قد يكون فيه محض ضرر، إذ تجد الفتاة نفسها بعد البلوغ مجبرة على الزواج بشخص لم يؤخذ رأيها فيه، وقد لا يتفق معها في المزاج والطباع والأخلاق إلى غير ذلك مما يقع كثيرا، ولا تستطيع أن تبدي اعتراضا على هذا الزواج، وإلا كان نصيبها التأنيب والإهانة
وقد يصل الأمر إلى القتل إذا أصرت على الرفض والامتناع. هذا والله أعلى وأعلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.